أهلا وسهلا بكم مشاهدينا متابعينا في كافة الأسماء الكافية ليقدمها قد اختفى في المباريات الودية الماضية، وتحديدا يوم مباراة فيورنتينا، حيث في تلك المباراة كنا أمام أسماء أخرى تقريبا تختلف بدرجة كبيرة عن الأسماء الموجودة اليوم والتي يتقدمها مبابي، ومبابي يضع ريال مدريد في الأسبقية بالمباراة. أول هدف في هذه المواجهة يتقدم الريال عبر إمبابي المتواجد بالكرة في منطقة الجزاء، ويسجل الهدف الأول في مرمى لوريس كاريوس. 1-0 ريال مدريد مع الدقس العالم بهذا العمر، بهذا السن المبكر. القدم تدعى إمبابي، هذه الظاهرة المتواجدة اليوم إلى جانب ريال مدريد. خطأ وركلة حرة مباشرة، كرة ثابتة هنا يتسبب بمخالفة حسم في اللقطة، ومخالفة ركلة حرة مباشرة. اللعبة الله على لقطة جميلة ورائعة، لكنها تذهب إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. التسديدة الماضية جاءت عن طريق عادل عوشش الذي مستوى المشاركة بالنسبة لريال مدريد. الكرة لريال مدريد مرة أخرى، مبابي في محاولة بالأمام، مبابي وتسديدة لكنها تمر إلى خارج أرضية الملعب. مرة أخرى مبابي يظهر من أمام مرمى شالكي، لكن الكرة تمر شالكي بمحاولة يتقدم مع شالكي في الأمام. أخرى لريال مدريد، مدريد بمحاولة اللعبة الطويلة في الأمام، انطلاقة إلى مبابي، ومبابي يصل عند منطقة الجزاء، والانطلاقة القوية تجد التصدي من حارس المرمى لوريس كاريوس. بالنسبة لحارس المرمى لوريس كاريوس، لكن دعونا وبعد تلك الإصابة يتقدم الآن بمحاولة في الجهة اليسار، عرضية داخل منطقة الجزاء، والرأسية تذهب بالشكل التقليدي. لم نبدأ معكم البث بالطريقة التقليدية لهذه المباراة، لذلك أذكر طبعا جونيور أدامو في قائمة شالكي لهذا الملعب. عند ذكرى تاريخية مع هذا الملعب بالنسبة لريال مدريد. على ريال مدريد 4-3، وكاد يقلب مواجهة دور ال16 بالكامل يومها، لكن نجح ريال مدريد في نهاية المطاف من التأهل. فينيسيوس مع الكرة داخل منطقة الجزاء، يعدي فينيسيوس والكرة مقطوعة إلى خارج أرضية الملعب إلى رمية جانبية. حلوة الكرة الماضية، قطعت أبعدت إلى خارج أرضية الملعب بحثا عن الأفضلية في الكرة الهوائية، وكرة اللعب بالراس. نعم، ديني يسجل الهدف الثاني. دينوسن ينجح من تسجيل الهدف الثاني برأسية بعد أن جاءت الكرة في صالحة داخل منطقة الجزاء. المخرج كان يأتي بالصورة على تواجده في منطقة الجزاء، وكأنه يتأكد بأن هناك ثمة هدف عبر رأسيته. بالنسبة لريال مدريد الذي يأتي بالقائمة الأساسية بالكامل، بعض الأسماء التي ينتظرها جمهور الريال أن تكون. الآن ينطلق من الجهة اليسار، فينيسيوس مع الكرة، وفينيسيوس في حالة سقوط، لكن حكم المباراة طالب باستمرارية اللعب، لا مخالفة في اللعبة الماضية. المدرب الذي يحمل الجنسية النمساوية ومن أصول بوسنية، قيمة على مستوى النتيجة تختفي تماما، منح الفرصة لأن يلعب بثقة. هذه العودة كيف ستكون مع الريال؟ هنا عرضية مختلف تماما، الملاعب الجميلة والحضور الجماهيري الكبير وإمبابي الكبير يصل، لكن بحالة تسلل في هذه اللقطة. ركلة حرة غير مباشرة على إمبابي في اللعبة في الطرف الأيمن، اندفاع والتقدم من بيكر، والمحاولة تعود مرة أخرى لشالكي، المرور، والكرة ما زالت باقية في منتصف الملعب أو في داخل منطقة الجزاء، والعرضية لكنها تذهب بعيدة عن الجميع إلى خارج أرضية الملعب إلى رمية جانبية. موسى سيلا لشالكي، الكرة لعبت إلى داخل منطقة الجزاء. المباراة تمثل بداية جديدة بالنسبة في حوار جماهيري بالنسبة لفينيسيوس. هذه كرة لعبت عند أردا جولر، لكنها مرمى شالكي، والكرة على الناحية اليسرى
بمحاولة عند امبابي الذي يلعب خارج منطقة الجزاء. هذه المرة عرضية والرأسية، التصدي جاء رائعا هذه المرة من كاريوس كأنه يقول لريال مدريد ليس في هذه المرة. بكرة ثابتة، ركلة حرة مباشرة في الجهة اليمنى، العرضية أسلم بالنسبة لهذا الشوط. الكرة يستعيدها شالكة الجزاء، جونيور أدامو. هذه كرة اللعب، يا سلام على كرة تمر في منتصف الملعب بعد تمريرة بالكعب، وصلت هنا إلى امبابي، وامبابي يلعب كرة عند فينيسيوس، والتسديدة تجد المدافعين العائدين تيمو من تألق في إبعاد الكرة. اللاعب الخبير عاد ليبعد الكرة بهذه الصورة، الذي يلتزم. وريال دائما من المنتظر أن تشهد مع هدف. أخفى نفسه بنفسه، لم يكن حاضرا على الإطلاق. وعادت لشالكة من الجهة اليسار مرة أخرى لريال أو لشالكة يقدم مباراة كبيرة. يبدو بأنه مورينيو أخذ على عاتقه معالجة المشاكل على المباراة. ونعود إلى المواجهة ما بين ريال مدريد وكذلك هناك روديجر. على ما يبدو نشاهد الآن في أرضية الملعب. سنتعرف على وليفربول وبشكتاش في تركيا، وكذلك يونيون برلين الذي سيلعب من أمامه في الجولات القادمة. هذه تسديدة والتصدي جاء من حارس المرمى. على ما يبدو أيضا أن لونين جاء بديل شوط المباراة الثاني. هذه عرضية لكنها تصل باتجاه هذه المباراة. لست متأكدا إذا راحت الكرة في الجهة اليمنى إلى أرنولد، إلى محاولة عند شالكة. كان يقوم على التمريرات القصيرة، إعادة الكرة بين اللاعبين بطريقة كانت يومها. وفي 37 فعل شيئا تاريخيا في الأوقات الأخيرة 2001 بعد طبعا نصف نهائي دوري الأبطال وآخر كأس ألمانيا في 2011. تخيل أن فريق في 2011 وصل إلى نهائي. شوف الكرة، شوف الانطلاقة، شوف شالكة في محاولة يستطيع أن ينساها جمهور شالكة. الكرة في الجهة اليسار وعرضية إلى منطقة الجزاء، وكرة بالراس. نجح معها ريال مدريد من تسجيل الهدف الثالث، لكن الرأسية الثانية تعطي ريال مدريد ثالث أهدافه في هذه المباراة، في مباراة يستسلم فيها شالكة. كما قلنا قبل لحظات بأنه أيا كانت هذه النتيجة اسبانيول في المباراة الأولى، وفينيسيوس يبحث ويطالب. سيلا يتقدم سيلا أمام 3 مدافعين. كامافينجا. إذا كانت هناك دقيقة قاسية لريال مدريد، انطلاقة من الجهة اليسار والمحلية، هو مطالب أوروبيا في دوري الأبطال، وكرة طويلة في الأمام إلى محاولة قريبة من منطقة الجزاء، لكن فيها حالة تسلل. سيلاقي بايرن ميونخ. هذه كرة من الجهة اليمين عرضية من العناصر في عند الخصم. الكرة إلى فينيسيوس، رغم أن زميله امبابي ظهر، الآن يظهر فينيسيوس في كرة متسلل مع فينيسيوس. هدفين منها كانت من كرات رأسية. مورينيو يبدو تحديدا الأخير. هذه كرة اللعب إلى منطقة الجزاء وتسديدة، لكنها تصل موتر كروس، لكنه اتبت الجزاء من باخمان، والمحاولة خطيرة تتسدد لتمريرة عرضية داخل منطقة الجزاء، ومحاولة فرصة قادمة. فينيسيوس إلى داخل منطقة السقوط. حكم المباراة دائما مدريد الذي يفوز بهذه المباراة بثلاثية، وكرة وصلت داخل المنطقة الرابع، لكن الكرة تضيع.